السلام عليكم خوت كي دايرين عليا واش مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير. المهم اليوم ان شاء الله غادي ندوز لكم ورك اوت تاع اليدين تريسيبس بيسيبس لافونبرا. باش طبطوا لي في انستغرام بزاف الناس يقول لي عطينا السر تاع الدراوي عندنا ضعاف واش ممكن ترينيو 2 مرات في السيمانه 3 مرات في السيمانه؟ لا ما نصحكمش، ممكن ترينيو 2 مرات تدخلوا مع الدورسو ومع الصدر وديروا لهم حصه ديالهم بوحدهم كومبلي باش تعطيهم حقهم. كما تعرفوا في الدورسو تدخل مع نسبه تاع البيسيبس تحاول تسالي ورك اوت تاع الدورسو بجوج تمارين في البيسيبس. وبالنسبه للصدر نفس الشيء، بالنسبه للبيسيبس تدخل مع واحد النسبه تحاول تسالي الصدر ديالك حتى هو بجوج تمارين تاع البيسيبس. وفي الاخر السيمانه تحاول تسالي البروغرام ديالك الدراوي كتجمعهم كاملين. المهم اليوم ان شاء الله غادي ندوز لكم احسن تمارين تاع الدراوي بالنسبه للبيسيبس وبالنسبه للتريسيبس ولا فونكا. المهم خليكم معنا. المهم التمرين الاول غادي نبداو ان شاء الله بالبيسيبس. كما تعرفوا الا عندكم نقص تريسيبس ولا بيسيبس ديما تحاولوا تبداو البوان فيبل اللي عندكم اما البيسيبس اما التريسيبس. كما تعرفوا في الاول تاع التمرين تكون عندك الجهد تحاول تعطيه البوان فيبل اللي عندك. سواء انا عندي تريسيبس كبر من البيسيبس، كما تعرفوا التريسيبس راه ثلاثيه الرؤوس، البيسيبس ثنائيه الرؤوس. تيبان عندي تريسيبس كبر من البيسيبس. اليوم ان شاء الله غادي نبدا بالبيسيبس. المهم التمرين الاول غادي يكون كالتالي: لابار طريقة لكم هاد التمرين هذا باش تخدم به بالبيسيبس بوحده، تبدا تعاود بظهرك لا برجليك لا بوالو. اغلبيه الناس تبداو يخدموا واقفين، تيبداو تيعاونوا ظهرو، ما تيعطيش التمرين كله البيسيبس، تيعاون ظهرو تيعاون برجليه. الا خدمتي هنايا تتكونسونطرا مع يديك تخلي البيسيبس بوحده. Let's go. Yeah, I'm the one to get it, bro. I swear to God I'll get it, bro. Hey, I ain't never giving up. Said I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never rock it. Got the block lit up. المهم بالنسبه لهذا الموفمون الدراري ما تخدمش تخليش ما ديرش كواد، تخلي كواد كلاسبين تطلع على البيسيبس تاعك. ما تخدمش هكا، لا تخلي كواد كلاسبين تكونسونطري مع البيسيبس. المهم تخدم فيها كاس سيري تاع 12 كل سيري تزيد شويه. المهم هذا هو الموفمون الاول في البيسيبس. غادي ندوزو للموفمون الثاني. المهم الموفمون الثاني بالنسبه للبيسيبس غادي يكون كالتالي: دمبلز تفيكسي الفوق تطلق شويه، تفيكسي ديما كونسونطراسيون مع التمرين مكاينلاش تشارجي. Like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone and you know that I'm ready for the show. المهم اغلبيه تاع الناس تيعاونوا كوادهم ما تيخدموش البيسيبس مزيان، تبدا شي دير هكا ماشي خدمه هادي. خاصك تخلي كوادك لتحت يريد تقلتي طلعو ولا تعصر البيسيبس باش ما كاينلاش تقل. الا تقلتي ويبدا تخدم هكا ما كاينلاش، هز الوزن اللي تقدر عليه وخدم كونسونطراسيون. المهم بعد ما خدمنا الموفمون الاول والثاني غادي ندوزو للموفمون الثالث. غادي يكون هو المخطوط. دابا غادي نخدمو جالسين، ما تخدموش واقف، حتى خدمتي واقف تبدا تعاون ظهرك. وداكشي علاش تنخدم جالس باش تكون كونسونطراسيون مع البيسيبس احسن وما تعاونش بظهرك وتخدمي بيديك. تحاول ترد لي كواد ديالك اللور تطلع يدمر. اغلبيه الناس بداو يخدموا هكا ماشي خدمه هادي. عمرك غادي تشوف شي بيسيبس، عمرك غادي تحس ليك. ديما تكون كونسونطراسيون مع التمرين وتخدم بوزن اللي تقدر عليه، ما ديرش شي حاجه ما تقدرش عليها وكيبدا تخدم بحال هكا غادي تلعب خايف كواد ما غاديش تحس ليك البيسيبس. المهم الا بغيتي ديفلوبا ليك البيسيبس حاول تركز معها، لي كود تاعك يكونوا اللور وخدمها بكونسونطراسيون.
نخدم فيها 4 جولات 4 سيريات تاع 12 تاع تنبدا بالشارج تنبدا غادي تنزل. المهم دابا ندوزو الموفمون الرابع في البيسابس باش تنخدموها هاد ديك الساعه ندوزو التريسبس. المهم اغلبيه الناس تبدا تيخدموا بحال هكا، ماشي خدمه هادي تخدم بيسابس تيديفلوبيها، ديما خلي كوادك واقفين وجري بيدك فالجر عصر بحال بيتربطوا بالبيسابس بحال بيتفوطي. Cause I'm cold winning, always in the ninth I closing. It's always in my mind, don't know quitting. I'ma be the one that blows up in it. You gon' be the one that shows up missing. I'ma be the one that knows my mission. You gon' be the one with no ambition. I'ma make you take it all back. You ain't never gonna get me, man, I'm too fast. Call me the juice, that 40-yard dash. Always look forward, no, never look back. I just spit the truth, better listen to my facts. Give me up in the... المهم كما سالينا بالبيسابس كنا فيها 4 تمارين كما قلت لكم 4 سيريات في كل تمرين 12 ريبيتيسيون في كل سيري. غادي ندوزو دابا التريسبس. اول تمرين في التريسبس غادي يكون هو الكابلي على الشكل التالي. They know just what they see on the outside. They don't know just what I'm like on the inside. If you knew what I could do, you'd watch your backside. If you knew what I could do, you'd stay in at night. المهم اغلبيه الناس يديروا واحد الغلط في هذا التمرين هذا اللي هو تيخليو كوادهم محلولين بزاف وتيلعقوا في كتافهم تيلعقوا في كوادهم. مع الوقت تبدا تيخدم بحال هكا لا خاص يكونوا كوادك مجموعين باش ما تهبطش التركيز كله على ليكود، باش مع الوقت غادي تلقى هنا في الكواد ديالك وغادي تلقى مشكل. المهم دابا هذا هو التمرين اللي هو في التريسبس حتى هو 4 سيريات 12 عده في كل سيري. المهم غادي ندوزو دابا التمرين الثاني اللي يكون معانا. المهم التمرين الثاني غادي يكون لابار. التمرين تيعجبني بزاف. علاش يعجبني؟ علاش تيخدم التريسبس كلها ثلاث رؤوس كاملين مي تيكون صعيب على لي كود انا ما عرفتش تخدمو كيفاش. المهم دابا غادي نوريكم كيفاش. علاش اغلبيه الناس تيجيبوا لابار بالجبهه ديالهم وتيهبط التركيز كله تيهبطوا على لي كود ديالو ومع الوقت توليو تضروه. طريقه التمرين تاع هاد الاكزرسيس تخلي كوادك هكا مجموعين ما تحلهمش تخليهم هكا ولا تحاول تهبطها فوق راسك شويه. تهبط بشويه وتطلع بالجهد. ديما كونسونطراسيون مع التمرين اذا بغيتي تلقى نتيجه وبغيتي ديفلوبي من التريسبس ديالك. المهم كما قلت لكم تعجبني هذا التمرين بزاف. علاش تيخدم التريسبس كلها ثلاث رؤوس كاملهم. المهم اللي عنده نقص التريسبس تنصحو بهذا التمرين يخدمو راه غادي يصلح التريسبس ديالو. المهم هذا هو الموفمون الثاني بالنسبه للتريسبس حتى هو كالتالي 4 سيريات 12 العده في كل سيري تبدا غادي وتزيد في الشارج. المهم بالنسبه للتمرين الثالث اللي يكون معانا. المهم التمرين الثالث غادي يكون على حساب اللي عنده نقص بعض العضلات تاع التريسبس تنصحو بالكابلي. طريقه الخدمه تكون بحال هكا ترجع شويه اللور وتتعصب التريسبس. اغلبيه الناس يقربوا حداها بحال هكا كتخدم هكا تضبط التركيز على لي كود تاعك. مع الوقت غادي تلقى فيهم كما قلنا خاصك ديما تهبط شويه وتضبط التركيز على التريسبس ما تهبطش التركيز كله على لي كود حيت راه في لي كود غادي تلقى مشكل كبير وغادي تقدر تريح كاع مده طويله حيت لي كود تيخدموا مع كلشي. كما شفتوا كما درنا في الموفمون الاول والثاني والثالث بالنسبه للتريسبس غادي ندوزو الموفمون الاخر اللي غادي يكون الدمبل وحده كونسونطراسيون.
from these thoughts and these assholes. Too many people feeling entitled. Too many people staying idle. Man, I work every day for the title, and I'ma get it, that thought is final. The way I think you could say is primal. Kill or be killed, I'm your rival. Lose, no. حاول تخلي لومبير ديالك مستقيم، ما تتوقفش بزاف، ولي كول تاعك تخليهم بلاصتهم، ما تطلعهمش ولا تهبطهم، لا تيبقاو واقفين بحال هكا. غير التريسيبس اللي تخدم تطلع الماكس تاع التريسيبس تضبط. You been doing so good, brother, can't leave. I don't wanna hear your words on the fake shit. Now I want my day, wanted to be patient. All the same people, never been complacent. We've been working hard, man, we on the same shit. I'm not just a sinner, I ain't you for dinner. I'm not a beginner, I'll paint you a picture. المهم كيما شفتوا هذا هو الموفمون اللي خد التريسيبس. المهم دابا سالينا لي جين، درنا 4 تمارين في البيسيبس، 4 تمارين في التريسيبس. دابا غادي ندوزو لعضلة الساعد اللي هي لافونبغا، غنخدم فيها تمرين واحد اللي عنده نقص في عضلة الساعد. تنصحوا بهذا التمرين اللي غادي ندير دابا، كنخدمو بوحدو ديما تندخلو مع الارمز كومبلي اللي هو كالتالي. خليكم معنا. Staying at night. I'm the type of dude you don't wanna fuck with. المهم كما قلنا بالنسبه للموفمون تاع لافونبغا تندير هاد التمرين بوحدو، كنخدمو سوبر سيت على الشكل التالي. المهم تنخدم 12 عده بحال هكا سوبر سيت مع 12 عده بحال هكا. المهم كما قلنا هذا هو الموفمون خاص سالي التيم. الموفمون تاع الساعد كما قلت لكم اللي عنده مشكل الساعد، هذا هو التمرين اللي غادي يخدم ليها. تخدم 10 12 عده بحال هكا سوبر سيت مع 12 عده بحال هكا 6 سيريات 12 تدخلها ديما مع الارمز وغادي تحس لك عضلات الساعد. I'm the type of dude enough is enough, bitch. I'm the type. ركزوا على عضلات الساعد باش تعطي جماليه لليدين. كتبان يديك كبيره واخا تكون ضارب تيشيرت، ولا كانت عضلات لافونبا كبيره كتبان يديك كبيره. المهم كان هذا هو التمرين الخفيف تاع لافونبا كما قلت لكم، تدعمكم في التمرين تاع الظهر. حاولوا تركزوا عليها باش تقدروا تدخل. المهم هادشي اللي كاين، هذا هو البروغرام تاع الجيم، حاولوا تجربوه وحطوا لي اخبار. المهم الا عجبكم الفيديو خليو لي لايك، عبروا لي في كومونتير، خليو لي ميساج على حساب الفيديو الجاي باش بغيت نهضر لكم. ما تنساوش سبسكرايب بارطاج. The way I think you could say is primal. Kill or be killed, I'm your rival. And I don't lose, no. I'ma be the one they